تقريبا الاغاني تاعي من بكري وكل عندها معنى وكل نحطها في بلاصتها، على خاطر انا ما نكتبش اغنية هكذا برك. معظم الاغاني اللي جات من بعد كلها كاتبها انت؟ كاتب كل شيء من تاع من 2000 هذوك تاع كيما خرجت تاع الكحله ونرفدها كامل كتبت انا. كاين واحد 3 ولا 4 chansons ماشي تاعي. وشنو هو proposaوهم لي درتهم، يقولوا لي دائما على ال style تاعك عراس بالك تقني، انا شفتهم عجبوني.